بعد ما الماتش اللي فات طلبت من كابتن حسام انه يفكر في التشكيل شويه ويدي فرصه لرامي ربيعه، وبعد ما انتقدت اداء ياسر ابراهيم وحمدي فتحي ومحمد الشناوي لعيبه منتخب مصر بيردوا عليا وبيقولوا لي كابتن يوسف احنا متابعينك وهنسمع كلام. شكرا جدا للاعيبه منتخب مصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من ميري وملكي. الحمد لله كسبنا جنوب أفريقيا، الحمد لله. التفاؤل كله اللي قعدت أتفائله قبل البطولة والناس اللي قعدت تقول لي ما تتفائلش ومش عارف إيه، الحمد لله كل ده طلع معايا حق فيه. الحمد لله يا رب، الحمد لله. عايز أقول إنه ماتش مصر وجنوب أفريقيا واحد من الماتشات اللي ترجع الشغف، ترجع الحماس، ترجع الناس تحب منتخب مصر وتديهم الأمل من تاني. زي ما ماتش مصر وكوت ديفوار كده في نسخة 2022 كان الماتش اللي رجع لنا الأمل للمنتخب ده ورجعنا تاني نبص للمنتخب ده بيقول إيه. هي الماتشات دي الماتشات اللي أنت بتحس فيها بحماس معين ناحية المنتخب وبتقول هم هيعملوها ولا إيه؟ هو الجيل ده هيخلينا نركز معاه ولا إيه؟ ماتش جنوب أفريقيا كان كده، ماتش جنوب أفريقيا كان الماتش اللي خلى الناس انا عايز والله عايز افرح معاك وعايز اشجعك وعايز اروح لك وعايز فما تعشمنيش على الفاضي. يعني اتمنى انه ما يكونش عشم على الفاضي. لعيبه كلهم بلا استثناء كانوا رجاله، ودي اهم حاجه. يعني احنا ما بنقولش العبوا احلى كوره عشان مش هنعرف نلعب احلى كوره، ما بنقولش انزلوا قطعوهم سبعات وثمانيات رغم ان احنا ممكن نعمل كده، بس برضو ما بنقولش ده. احنا بنقول ورونا انكم رجاله. كسبانين 1-0 بس الناس كلها طالعه طايره بالماتش، الناس كلها طالعه مبسوطه بالماتش. الشناوي صد كورتين، الناس يا سلام هو ده الشناوي. محمد صلاح جاب ضربة جزاء وباقي الماتش هو صلاح، ما عندناش غيره. هكذا احنا عايزين نفرح، احنا بنتلكك عشان نفرح. ادونا فرصة ان احنا نفرح، يعني امشوا معانا. طبعا انا لو مسكت كل لاعب وقعدت اتكلم بشكل فردي ممكن اقعد اتكلم من هنا ل3 ايام ومش هنخلص ان احنا هنشكر فيهم. بس انا في 3 لعيبه تحديدا عايز اتكلم عنهم بشكل خاص. محمد الشناوي، وده لانه انا نفسي المره اللي فاتت اتكلمت وقلت انه الشناوي مش اكتر حد مناسب انه يكون حارس المنتخب في الوقت الحالي. ومع ذلك محمد الشناوي مع كل انتقاد بيطلع منه اقوى، ومع كل انتقاد بيبقى احسن. واتمنى انه يمسك في الفورمه دي وما يسيبهاش. يعني ما يعملش مثلا زي ماتش انتر ميامي لما عمل فورمه خرافيه خلتنا كلنا نرجع نفتكر هو مين الشناوي، وبعدها نسانا مين الشناوي في ماتش بورتو. فاتمنى ان الشناوي يستغل الفرصه دي ويستغل انه خلاص بقى، يعني خلاص يمسك الفورمه بتاعته لاخر البطوله ان شاء الله يكون واحد من اهم اسباب تتويجنا بالبطوله دي. عارف سيناريوهات كره القدم في الحاجات اللي زي دي بتقول ايه؟ بتقول انه زي ما المره اللي فاتت الناس كلها بتنتقد الشناوي والناس كلها بتقطع في الشناوي والناس كلها ماسكه الشناوي هو يعني، والشناوي رجع وتألق. سيناريوهات كره القدم بتقول انه الشناوي هيتصاب ومش هيكمل البطوله دي. تاني لاعب هو ياسر ابراهيم. ياسر ابراهيم من نوعيه المدافعين اللي عمره ما هيخذلك، هو بجد عمره ما هيخذلك. حتى لو مستواه فنيا ضعيف، حتى لو في ناس احسن منه 100 مره، حتى لو ما بيعرفش يطلع بالكوره، حتى لو هو اصلا مش لعيب كوره وبيعتمد على البدني بس ياسر ابراهيم عنده روح مقاتل. هو فعلا لاعب مقاتل. هو فعلا عمره ما هيخذلك. هو فعلا عمر ما هيبقى فيه ماتش كبير انت مستني ان ياسر ابراهيم يعمل فيه ماتش عالي ويعمل ماتش وحش، ابدا ابدا ابدا. وده ظهر في ماتش جنوب افريقيا، ظهر في الروح بتاعته، ظهر في لقطاته جوه الماتش ولقطه ضربه الجزاء وهو بيعيط وهو مش قادر، والسجده بعد ما ضربه الجزاء اتلغت فحقيقي انا عايز ال 28 اللي في منتخب مصر، مش بس ال 11 اللي بيبداوا الماتش، كلهم يبقى نفس روح ياسر ابراهيم. احنا لو عندنا الروح دي يا جماعه والله العظيم ما هنخسر البطوله. انا لو شايف ان اللعيبه كلها بروح ياسر ابراهيم، انا حتى لو خسرنا البطوله مش هبقى زعلان، مش هبقى متضايق، لان انا عارف ان هم عملوا اللي عليهم وعارف ان هم بذلوا مجهود. انا ما يفرقليش ان انا يبقى عندي احسن 11 لاعب في العالم على قد ما يفرق لي ان انا يبقى عندي احسن 11 لاعب بيحبوا البلد دي بجد، بيلعبوا باسمها وعايزين يعملوا احسن اداء في تاريخهم عشانها. اما اللاعب الثالث وهو الملك اللي انا كنت نسيت انا بحبه ازاي، الراجل اللي انا حرفيا بدات اتساءل طب هو ليه عمل في نفسه كده، بس رجع والله العظيم وفرحنا وورانا اداء عالمي. حمدي فتحي نجم الماتش الاول بالنسبه لي. الشناوي كان جامد وجميل وكل حاجه، بس الشناوي صد كورتين يعني. حمدي فتحي مقاتل، حمدي فتحي عظيم. اولا ذكاء جدا من حسام حسن توظيفه كاليبرو
بطريقه عظيمه، استرجع معاه كل الاداءات العظيمه اللي عملها مع موسيماني. حمدي فتحي في مباراه جنوب افريقيا كان الليبرو المثالي، كان موجود في كل حته في الملعب. هو ده حمدي فتحي. هو بقاله 3 سنين في قطر ناسي الكوره بتتلعب ازاي. الحمد لله رجعنا وورانا. يا عم كمل على كده يا عم والله العظيم لو قطر هترجع مستواك لورا ابعت لنا العقد بتاعك في قطر وانت ارجع العب كوره بقى وفرح. باقي اللعيبه كلها مستوى كان كويس، كلهم رائعين وكلهم جمال، ما عدا حد كده مش هنتكلم عنه. قولوا لي في الكومنتس انا بتكلم عن مين. ولكن انا اهم لقطه في الماتش بالنسبه لي ما كانتش من اللعيبه خالص، كانت من حسام حسن وهو بيعيط للحكم انه ما يطردش محمد هاني. مش هتكلم عن محمد هاني. لقطه حسام حسن وهو حرفيا قرب يعيط للحكم علشان ما يطردوش، هو اللحظه اللي هو افتكر فيها ان كل شغله وكل مجهوده وكل تعبه ممكن يروح بسبب لقطه زي دي، فهو ما كانش مستعد لده. حسام حسن رغم ان انا ما بحبش حسام حسن فنيا وشايف انه مش مدرب كويس فنيا اصلا، ولكن حسام حسن كروح وكقتال كشخص هو مش عايز يخسر، هو حد ما بيحبش الخساره وما بيقبلهاش. فانا بشوف انه ده بيرفكت لمنتخب مصر. انا مش مهم برضو يبقى عندي اكتر مدير فني جامد في العالم، لكن مدير فني بروح مصريه. انا عايز حد بيحب البلد دي هيموت نفسه عليها وهيطلع احسن حاجه من كل لاعب، فده مهم جدا بالنسبه لي. وحسام حسن عنده الحته دي. وبالمناسبه هو تكتيكيا في ماتش زي ماتش جنوب افريقيا كان ممتاز. طبعا ده شغل المحللين الفنيين ومحللين الاداء اللي معاه خطير تحفه. فاتمنى يكمل البطوله على المستوى ده، واتمنى بقى يعني احنا خلاص مستوانا بيعلى، اتمنى نشوف اداءات احلى بقى، اداءات بقى وكوره حلوه عايز اتكيف واتمزج كده. بس اخيرا اتمنى الماتش الجاي ان شاء الله انه حسام حسن بقى يريح كل اللعيبه الاساسيه وندخل عدد اكبر من اللعيبه في فورمه الماتشات وفي فورمه البطوله. اللعيبه كلها مركزه، ولكن حلوه قوي لما انت حاسم صداره المجموعه. انت مش محتاج تكسب الماتش الجاي اصلا، مش محتاج تعمل اي حاجه. انت محتاج تدخل باقي اللعيبه في فورمه الماتشات في فورمه البطوله. برضو اللاعب لما ينزل ويلعب ماتش في البطوله يحس ان ده انا موجود في الحسابات، ده انا ممكن العب. ممكن تكتشف حاجه اصلا او تكتشف لعيب كان غايب عنك في حساباتك. عندنا لعيبه كبار جدا على الدكه، وعندنا لعيبه مهمين جدا. مهم ان هم ياخدوا حساسيه البطوله، ومهم ان احنا ندخل دور ال 16 واحنا فول كاباسيتي واحنا في اقصى فورمه ممكنه. ان شاء الله كده كابتن حسام في ماتش انجولا يظبط لنا الموضوع ويظبط لنا الدنيا، ويعني يا ميسر الحال يا رب. اخيرا شكرا جدا ان انتوا وصلتوا لغايه هنا. متنسوش تعملوا شير ولايك وسبسكرايب، فعلوا زر الجرس، وقولوا لي في الكومنتس متوقعين هنعمل ايه في باقي البطوله. وسلام.